قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها سبحان الله. والأرض وما طحاها بارك الله في عمرك. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. بارك الله في عمرك. وفي حسن تلاوتك. ما شاء الله. ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا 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 الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب ما شاء الله فزيد فزيد ما شاء الله ما شاء الله. ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ما شاء الله. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق